بسم الله. السلام عليكم، تحية طيبة لكم أعزائي المشاهدين من سيدي بوزيد من مدينة الجديدة. عندنا لكم هاد الديبلكس هذا، المساحة ديالو 140 متر، مكون من rez-de-chaussée، premier étage هو هذا. عندكم جريدة القدام وجريدة خلف الديبلكس، في واحد ال résidence محروسة فيها جوج ديال ال piscines، عندنا الاول والثاني لهيه. هاد الديبلكس هذا مقابل مع ال piscine كما كتشوفوا. على بركة الله، الجريدة قدام الديبلكس. عندنا ال rez-de-chaussée هو هذا، كنلقاو تيغاس. كندخلو كنلقاو salle à manger على اليمين، la cuisine، الباب اللي كتخرج الجريدة خلف الديبلكس، الدروج، chambre، salle de bain، وعندنا صالون على اليسار كيشوف في الجريدة الاماميه. للسكن او للاستثمار بمدينة الجديده، المدينة الجميله، مدينة البحر. هنا la cuisine، la cuisine كنخرجوا الجريدة خلف ديال ديبلكس هي هذه. كنخليو الدروج ديال ال premier étage، عندنا coin تحت الدروج، وعندنا ال chambre هي هذه كتشوف في الجريدة الخلفيه. 140 متر، ديبلكس بسيدي بوزيد. salle de bain هو هذا. اذا في ال rez-de-chaussée عندنا salle à manger، cuisine، صالون، chambre وحده، salle de bain. على بركة الله نشوفوا الطابق الاول. كما قلت لكم، هاد الدوبلكس هذا كيشوف مباشرة في ال piscine الاول. هاد ال résidence قريبه لجميع المرافق بسيدي بوزيد. بسم الله. على اليمين كنلقاو غرفة اولى هي هذه. عندنا salle de bain ديال الطابق الاول هي هذه. الثمن اعزائي المشاهدين ديال هاد الديبلكس هذا، 140 متر، مكون من rez-de-chaussée، premier étage، هو للنقاش. واصلوا معنا على الرقم الخاص بنا، والسلام عليكم.